الطعام هو وسيلة احتجاجية نظرا للأزمة الكبيرة الحاصلة اليوم في الجامعة. حقيقة الطلاب اليوم يمرون اليوم بأزمة لابد من تدارسها ومعرفة حقيقة الأوجاع التي يعاني منها الطالب في إطار الحواجز المصطنعة بين وزارة التعليم العالي بالعموم ومع رئاسة الجامعة ومع الجامعات. ونحن نعلم جيدا أن الطالب يقاسي الأمرين لا فقط على مستوى الدراسة في الجامعات التونسية، باعتبار أن زخم الطلاب الموجود والجامعة لم يعد لها تلك الإمكانيات التي تحقق مطالبهم. أيضا هناك خوف من مستقبل من الآفاق على مستوى التخرج وما بعد الدراسة، لا يوجد الطالب ما هو أمل منشود في تحقيق أمنياته بالطلبة، وبالتالي هي دعوة اليوم لفك هذه الحواجز والابتعاد والجلوس مع الاتحاد العام للطلبة التونس باعتباره مؤسسة تحقق وتستجيب لمطالب الطلبة، وإن شاء الله ربي معهم كما